النوع الثالث. ستستمع عن الحوار من الشريط وتطلب أن تختار الإجابة المناسبة للأسئلة التي تسمعها بين أليف أو باء أو جيم أو دال، ثم ضع علامة نقطة على حرف المختار في ورقة الإجابة. الحوار لرقم 14 إلى 16. مرحبا، أي خدمة؟ أريد سمكا ولحما ودجاجا. تفضلي، السمك واللحم والدجاج. وماذا تريدين أيضا؟ أريد خيارا وبصلا وطماطم. تفضلي، الخيار والبصل والطماطم. وماذا تريدين أيضا؟ أريد سكرا وشايا وبنا. تفضلي، السكر والشاي والبن. هل تريدين شيئا آخر؟ نعم، طبق بيض وعلبة بيض. هذا طبق البيض، وهذه علبة الملح. المطلوب 80 دينارا. تفضل، هذه 80 دينارا. الرقم 14. في أي مكان وقع هذا الحوار؟ الرقم 15. ماذا تريد المرأة من البروتين؟ الرقم 16. ماذا تريد المرأة من الخضروات؟ الحوار لرقم 17 إلى 19. السلام عليكم يا بدر. أنا حسان، أتكلم من لندن. وعليكم السلام. أهلا وسهلا يا حسان. كيف الجو في لندن؟ الجو بارد في لندن. هذا فصل الشتاء. كم درجة الحرارة في لندن؟ تحت الصفر. كيف الجو في جاكرتا؟ كان الجو حارا، وهو الآن معتدل. كم درجة الحرارة في جاكرتا؟ درجة الحرارة 20. هل ستقضي العطلة في لندن؟ لا، سأقضيها في مصر إن شاء الله. الرقم 17. ما الفصل في لندن؟ الرقم 18. كم درجة الحرارة في لندن؟ الرقم 19. دراجة الحرارة 20 في